السلام عليكم. 안녕하세요. ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد راح يشاركني بها خويا الصغير. بيسك الفيديو تاع اليوم كيما شفتوا في التيتر راح نحكيو على ولا نجاوبوا على لا فاموس كيستيون كيفاش جيت لا كوري، واش تسحقوكم دوسي الفيزا، يعني من الفيزا للبيي تو سكي الفو تاني واش لازمكم دراهم، البودجي يعني بودجي فاكونس، بودجي سيجور، فيديو سيجور. المهم واش يلزم لكم كامل باش تجوزوا على الاقل 30 يوم، يعني شهر كامل في كوريا الجنوبيه. راهم حطيت لكم بوست قلت لكم سقسوني فيه، حطيتوا لي بلان كيسيون. المهم هاد لا فيديو دومونديتو عليه هذا شحال مطلوبه مني بزاف في قناتي خويا صغير. كيما قلت لكم باسكو هو راهو جديد، راهو شافي على تو سكيفو، راهو شافي على الدوسيي تاع الفيزا ايتو. عندي مده ملي جيت دونك نسيت، سي بوغ سا ما قدرتش ندير لكم هاد الفيديو، هو اللي راح يساعدني باش نجاوب على فو كيسيون. هاد الفيديو مخصص للزاجران باسكو لي تونيزيان و لي ماروكان ما يسحقوش فيزا باش يجوا لا كوري. دونك فوالا هاد الفيديو راح يكون جوست بور لي زاجريان. راح ان شاء الله نعاونكم وراح نجاوبكم على اسئله ونسيو نعطيكم بالتفصيل واش يلزمكم من الأ للزاد باش تجوا لكوريا الجنوبيه. دونك درت سكرين شوت على اسئلتكم، خيرت اسئله من اسئلتكم اللي طرحتوهم لي واللي ماهيش متكرره. الاسئله الاخرين اللي مانيش حنجاوب عليهم سافو با دير ماهيش مهمه، سي جوست كو متكرره. و اون بلوس شويه خارجه عن الموضوع، سقسيتوني على موضوع الدراسه ومواضيع اخرى ان شاء الله راح نتطرقوا لها في فيديو اخر. في هذا الفيديو راح نتكلموا على التأشيرة والتذكرة والبادجت. الخطوة الأولى هي التأشيرة أو الفيزا. الجزائريين للأسف لازم لهم فيزا سياحية. راح نتكلموا اليوم على فيزا سياحية اللي تمدها سفارة كوريا الجنوبية في الجزائر وتمد لكم 90 يوم. دونك تمد لكم 90 يوم. الناس راهم يشوفوا فيا وين كيفاش راني نهضر. فوالا راني في كونطوار هنايا والناس تجوز، دونك ان بو بيزار. راح نسجل لكم فيديو راح نشرح لكم كيفاش كي تدخلوا من جوجل تدخلوا القاع تاع السفاره، كيفاش تدخلوا، كيفاش تحوسوا على وين تروحوا اكزاكتومون، وين فيزا السياحيه السياحه، وحنوريكم كاع اللي بالتفصيل. ها لو سيت ديالهم، بوكليكي هنايا تجي لكم. هذا هو السيت ديالهم الرسمي. تروحوا لهنا سيرفيس كونسولير، دير اونطري اون كوري، كي تكليكيو عليها فوالا تخرج لكم فيزا انفورماسيون جينيرال. يخرج لكم لي دوكيومون اون جينيرال يطلبوهم في كامل لي دوموند فيزا. نتو تروحوا هنا فيزا توريستيك، تكليكيو عليها تخرج لكم لي دوكيومون اللي يطلبوهم، لي دوكيومون اكزيجي. فوالا فورمولير دو دوموند دو فيزا، هادي الفورمولير راهي هنايا، هادي ابليكاسيون الفورمولير راهي هنا. دونك هذه هي الفورمولير تاع الفيزا اللي تعمروها، تاهي اون انجلي. فوالا تعمروها اي بي تطبعوها تمبريميوها. قلنا باسبور فورمولير، passeport original, passeport, photo normale, frais de dossier, droit de visa اللي هي $40 اللي تعادل تقريبا 480 دينار، 480 ألف. relevé bancaire en devise اللي هدرنا عليه اللي فيه 2000 à 3000 euros. فوالا حسب لا دوري اللي تقعدي فيها. هذه اتستاسيون دافيلاسيون دو كناس و كازناس اللي يخدموا، بالنسبه اللي يخدموا واللي ما يخدموش. كازي جوديسيير، شهاده سابق العدليه اللي تجيبوها من المحكمه. اسيونس دو فواياج ديروها نورمال. دونك فوالا من تحت كاتبين لي دوكيومون لازم يكونوا لا ترادكسيون دي دوكيومون en arabe vers l'anglais est nécessaire. لازم كامل لي دوكيومون يكونوا
en arabe لازم ديروا لهم traduction en anglais. par exemple casier judiciaire يخرجوا لكم بالعربية لازم تروحوا عند مترجم يترجم لكم الكازي جوديسيير يرده لكم en anglais. حاجة واحدة أخرى كيما les attestations classe casino c'est يخرجوا normalement en français. relevé bancaire نفس الشيء. quoi encore ما كاش assurance de voyage ثاني كديرها لكم en français. donc généralement c'est الكازي جوديسيير هو اللي يدير لكم والشهادة المدرسية بالنسبة للطلاب les étudiants. دونك كيما شفتوا في الفيديو الفيزا السياحيه يلزم لنا كازي جوديسيير اللي هو سوابق العدليه تجيبوهم من المحكمه ساهله تروحوا تدوا لا بيس ديدونتيتي تاعكم يعني بطاقه التعريف وشهاده الميلاد ديالكم وتروحوا للمحكمه تروحوا تطلبوا شهاده سوابق العدليه يعني السفاره من حقها تعرف بلي هذا الانسان ما عندوش سوابق عدليه. غولوفي بانكير ولا هذا الغولوفي بانكير اللي يجيني اسئله عليه لي سالاريي اللي خدامين غولوفي بانكير لازم يكون كونت اون دوفيز لازم يكون كونت اون دوفيز معناتها لازم يكون تاع عمله صعبه يعني اون اورو لازم يكون عندك كونت اون اورو وفيه ما بين 2000 اورو ل 3000 اورو على حسب المده اللي راح تقعدي فيها. زيد ولا بالنسبه للزيتيديون ريفنو انويال تاع لي بارون تاع اذا كانوا خدام ولا في انويال تاع باباك ولا تاع يماك اللي هما ياخذوك اون شارج زعما هما اللي راح يخلصوا لك تكاليف السفر ديالك لكوريا. بور لي ستوديون لازم اوسو تدفعوا السيرتيفيكا سكولاريتي الجامعيين. للقصار نهضروا على القصار اللي تحت 18 سنه اوتوريزاسيون باترنال يعني ترخيص ابوي لازم لكم ترخيص ابوي يرخص الابن ولا ابنتي باش يسافر لكوريا الجنوبيه. لازم لكم تصويره صوره شمسيه واحده باش ديروها في الفورمولير. هذا الفورمولير كما شفتوا في الفيديو تحملوه من الموقع ديالهم اللي شفتوه في الفيديو سور بيسي وتعمروه ومن بعد تطبعوه ديروا له تصويره وباسبور جواز السفر. حاجه اللي اكدوا عليها سي الغولوفي بانكير لازم يعرفوا باللي عندك دراهم يعني عندك الكفايه باش تروح تحوس باش ما يشكوش ما يقولوش بلي راك رايح وما توليش ولا شيء من هذا القبيل. المهم يكفوك تروحي على بالهم بلي راح ديبونسي دراهم في البلاد هذه ماشي رايحه قيس باسكو هما توريزم كاع هكا فيزا مجمع واحد شوف جاي داخل البلاد تاعو لازم تصرفي دراهم لازم تدخلي معاك العمل هذاك بيان سور هو سي لاخر سي لانتيغي تاع بلاد طون كو توريست سي بور سا لازم يكون كونت شغل ماشي غونفلي بزاف مي في لي نورم. عندك لا جورني لهنايا قيموها بالك بواحد 120 دولار 120 y compris l'hôtel ou les dépenses هذوك جورنالي كوتيديان. مالوغوزمون تفالي التليفون تفالت لي الكاميرا دونك راح نكملها بالتليفون ما كنتش راح نسمعوا مليح بالك. المهم قبل ما نكملوا خطوه ثانيه حبيت نحكي على بالنسبه للتاشيره الى صبتوا كاش واحد يدير لكم انفيتاسيون ولا ايبرجمون يعني يبعث لكم انفيتاسيون ويقول يكتب فيها انه يعني انا يكون كوري اوف كورس يكون كوري ويكتب يقول انا راني نافيتي هذا الانسان وراح نتحمل مسؤوليته ثاني تما بريزون شارج نعرف بريزون شارج نحاول نشرحها بالعربيه نتحمل مصاريفه دون لي سيجور ديالو في لاكوري. يعني هذا ما كان تسيبوا هكذا كاش واحد يدير لكم انفيتاسيون راح يعطيكم الفيزا فاسيلمون. حنوريكم في هذا الفيديو نوريكم كيفاش تقدروا تدخلوا اون لين ريزيرفاسيون اون لين كيفاش تقدروا تشوفوا اسعار تذكره الطيران. دونك فوالا السيت اللي قلت لكم عليه سي بيان opodo.com. ديروا لهنايا ديروا ديستيناسيون ديالكم يعني منين from ديروا Algiers to Incheon International اللي هو المطار الدولي تاع كوريا. درت بور ريزيرفاسيون درت غير درت زعما من 1 ديسمبر حتى 1 جانفي ان موا شهر. ادولت ديري واحد ديري سيرش فلايت
Après la recherche, savنا que كاين genius deal كان un deal تاع 641 €, 641 €. ونحط لكم لو بري ديالو اون دينار شحال. باغ اكزومبل خيرتو تجو مع لإيطاليا ديرو سيليكت وتقدروا ديروا ريزيرفاسيون ديالكم نورمال سون كارت سون ريان دو تو. ديروا زعما الريزيرفاسيون ديالكم 24 اور لي تخرجوها لي تروحوا تدفعوا بها الفيزا باسكو لازم لكم ريزيرفاسيون لي ديروها سوا هنايا اون لين هكايا ديروا ريزيرفاسيون ديالكم وحدكم. سينون روحوا لي زاجونس دو فواياج في الجزائر يديروا لكم ريزيرفاسيون تاع 24 اور 48 اور. باش تشوفوا الفيديو هذا الموقع انا نستعمله بزاف هو obodo.com. هذا obodo.com. هذا الفيديو ما راهو سبونسوريزي ما والو، مي هذا الموقع نستعمله بزاف. ندخل نشوف فيه لي تيكي شحال البري ديالهم مام العام الجديد اي تو سا. يعني انا ننصحكم تاني كي تحبوا معولين باش تجوا لاكوري لازم تشرو التيكي ديالكم ماشي دقيقه الاخرى. يعني الا شريتوه دقيقه الاخرى اوف كورس راح يكون غالي. نهضروا على الخطوه الثالثه اللي هي لي ديبونس ولا شحال يلزمكم هنا باش تجوا لاكوري، شحال تصرفوا. دونك حاجه الاولى نهضروا عليها لا بوف وهي الاكل. الا انت لا بروميير فوا الا انت عندك فكره اوريدي، يعني عندك فكره على الاكل الكوري مجربو، تقدر هنا تجي يعني تاكل وجبه ب$6 يعني 6000 وون. نخليكم لو بري ديالها هنا اون دينار. تقدر تاكل وتشبع بهذا السعر. ولا انت كيما هو ما تقدروش تاكلوا enfin خلينا نهضروا بلي الكو سي با ماشي بنين مي سي ديفيرون كيسيون دابيتود. اون بعد توالفوا تاكلوا كيما انا بغيت ناكلوا نورمال. اوتيل ماكله ترونسبور لازم لكم pour un mois باش تقعدوا هنا اون كوري un mois لازمكم هاد لو بري. لازم تجيبوا معاكم هذا. انا نخليكم هنا اون دينار. فوالا سي تو. ان شاء الله يكون هذا الفيديو فاتكم. اذا عندكم دوطر كيسيون ولا اذا كاين شي صوالح ما هضرتش عليهم خلوهم لي تحت في لي كومونتير. خلوهم لي تحت. هادي زين نهضر لكم. سقسيتوني تاني على اسكو الفيزا واعره. الفيزا ماشي واعره وما يطولوش يديرلكم تريتمون تاع دي جور. يقول لك التريتمون تاع الفيزا تقعد 10 ايام. هما يقولوا 10 ايام مي هما يديروا تريتمون أقل من 10 ايام يوجدوها. سينو ابارسي ما كانش غاشي يعني ما كانش بزاف. اذا عجبك الفيديو واستفدت منه ما تنساش تعطيني لايك، دعمني بلايك. ميرسي بوكو بور لي 100K. ميرسي انفينيمون بور لو سوتيان. فوالا لحقنا على هذا الفيديو. لازم نروح للتراين وحده